بدل ما تاخذ لك جنريتر بترول يسوي لك حشره في البر، تعال وخذ لك بطاريه من شركه فورس يو اس ال. البطاريه هذه تتشارج عندكم في البيت او عن طريق ولاعه السياره او عن طريق الالواح الشمسيه. البطاريه هاي تعطيك مخرجين يو اس بي ومخرجين تايب سي، وعندكم هني مخارج لكهربائيات السياره مثل الولاعه والمخارج الثانيه، وعندكم هني مخرجين لفيش كهرباء البيت، وعندكم الليتات في الخلف، وفيها خاصيه الشحن اللاسلكي من فوق. البطاريه هذه متوفره منها سعتين، 1000 واط والحجم الصغير 300 واط. البطاريات هذه تشغل لكم الكترونيات مثل الثلاجات والتلفزيونات والسوني واللابتوبات، وعليهم ضمان سنه. للاستفسار تواصلوا يعني عن طريق الواتساب.